سنة 1960 وضع الرئيس الراحل جمال عبد الناصر حجر الأساس لمشروع بناء السد العالي تحديداً يوم 14 يناير. وبالرغم من المميزات السياسية والاقتصادية للمشروع إلا إنه كان سبب من أسباب تغيرات بيئية وجذرية في المنطقة، وده ظهر بعد الانتهاء من بناء السد وتكون أكبر البحيرات الصناعية في العالم واللي هي بحيرة ناصر، واللي مساحتها حوالي 5000 كيلو متر مربع مع متوسط عمق 180، يعني ما يعادل تقريبا مبنى مكون من 60 دور. وده كان من المرات اللي كانت بتهدد فيها الطبيعة جزء مهم من التراث الإنساني بشكل عام والمصري الفرعوني بشكل خاص، بدمار وغرق أكتر من 20 موقع أثري بالقرب من منطقة السد واللي أشهرهم معبد أبو سمبل. الأمر اللي أدى لتحرك مصر السريع هي وأكتر من 50 دولة من مختلف أنحاء العالم لتنفيذ واحدة من أهم وأكبر المشاريع واللي أطلق عليها إنقاذ معابد النوبة، خاصة معبد أبو سمبل واللي عمره أكتر من 3000 سنة. معجزة هندسية وأثرية تمت على أرض مصرية وتحدي قوي مع الزمن بتكنولوجيا الستينات. لو عاوز تعرف أصل الحكاية خليك معايا، أنا مها علي ودي ذكاء. معبد أبو سمبل من أهم معالم مصر وأكثرها شهرة عالميا، وده ظهر أكتر لما تم اختيار واجهة المعبد عشان تزين ظهر الجنيه المصري واللي اعتبرته صحيفة التلجراف البريطانية كأفضل تصميم للعملة على مستوى العالم من ناحية الشكل. وكمان تم اختيار جزء من النقوش الموجودة على الجدران لصورة رمسيس الشهيرة على عربة السهام عشان تزين فئة ال20 جنيه إصدار سنة 1975 وكمان الإصدار الجديد. معبد أبو سمبل أمر ببنائه الملك رمسيس الثاني تخليدا لانتصاراته في معركة قادش ضد الحيثيين، وتزينت جدران المعبد بنقوش ورسومات أجزاء من انتصاراته وطقوسه الدينية ومشاهد من حياته، واستغرق بناء المعبد مدة 20 سنة. المعبد يعتبر تحفة فنية مش بس بدقة نقوشه، لكن كمان عشان تم نحته جوه الجبل بعمق 63 متر جوه الصخر الجيري، ويبلغ ارتفاع واجهته 33 متر بعرض 38 متر. وبيتكون أبو سمبل من معبدين، المعبد الكبير وكان خاص برمسيس ومخصص لعبادة الإله رع إله الشمس، وبيتكون من المدخل اللي بيزينه 4 تماثيل ضخمة للملك بارتفاع 20 متر. وبيظهر بعد دخول المعبد صالة مفتوحة تحتوي على 8 أعمدة ضخمة بيزينها نقوش عن الملك وانتصاراته، وصالة تانية مغلقة بيزينها نقوش بتصور رحلة الإله رع عبر السماء. وبيحتوي المعبد على غرف عديدة لكن أهمهم هي غرفة قدس الأقداس جوهرة معبد أبو سمبل وأقدس مكان فيه. وبتحتوي الغرفة على 4 تماثيل في وضع الجلوس، أولهم من ناحية اليمين تمثال للإله رع حور أختي، وبعده تمثال رمسيس الثاني، ثم تمثال للإله أمون رع، وأخيرا تمثال الإله بتاح. والغرفة بتكون مظلمة تماما كل أيام السنة ما عدا يومين بتتعامد فيهم الشمس على 3 تماثيل ما عدا الإله بتاح إله العالم الآخر أو الظلام، وبيتم التعامد في يوم ميلاد الملك ويوم جلوسه على العرش. أما تاني معبد أبو سمبل هو معبد أبو سمبل الصغير، يبعد مسافة 100 متر تقريبا من الكبير، وأمر ببنائه الملك تكريما لزوجته الجميلة نفرتاري، وهو أصغر في الحجم من المعبد الكبير وكان مخصص لعبادة الآلهة هاطور آلهة الحب والجمال. وبيتشابه واجهة وتصميم المعبد من الداخل بمعبد رمسيس الكبير مع بعض الاختلافات، فكان من الصعب التخلي عن أثر بقيمة وعظمة معابد أبو سمبل بشكل خاص وآثار النوبة كلها بشكل عام. الأمر اللي أدى للجوء مصر لمنظمة الأمم المتحدة للعلوم والثقافة اليونسكو، واللي جزء من نشاطها الحفاظ على التراث الثقافي ولمساعدتها المالية والهندسية لإنقاذ المعابد من الغرق ونقلها. وبالفعل لقى نداء مصر أصداء كبيرة في جذب انتباه اليونسكو هي و50 دولة، وأطلقت المنظمة حملات إعلامية وعقدت مؤتمرات نتج عنها تأسيس لجنة لإنقاذ أبو سمبل سنة 1960. وأثار المشروع اهتمام ومخيلة الأثريين والمهندسين من مختلف الدول لطرح أفكار ومقترحات لتنفيذ مشروع ضخم هو الأول من نوعه في التاريخ. وبالفعل بدأ الخبراء في طرح الأفكار للمناقشة، واللي كان واحد منهم إن بعد غمر الفيضان للمعبد بالكامل يتم بناء قبة زجاجية محيطة بالمعبد تحت المية مع وجود مضخات لفلترة المية داخل القبة من الطمي والشوائب، عشان تفضل الرؤية واضحة للزوار اللي هيشاهدوا المعبد يا إما من قمة الجبل فوق المعبد أو من خلال أسانسيرات تنزل بيهم تحت المية للمشاهدة عن قرب. لكن فعليا الاقتراح ده قابلته مشاكل منعته من التنفيذ، وأهمهم إن المعبد منحوت في تربة رملية شديدة المسامير،
واللي سهل جدا تسمح بتسريب المية للمعبد، الأمر اللي كان أصلا سبب في نقل المعبد من الأساس. ومن هنا أيقنوا إن الحل الجذري الوحيد للإنقاذ هو نقل المعبد كامل من مكانه، وابتدوا من هنا يحصروا اتجاه تفكيرهم في إزاي يقدروا ينقلوا معبد كامل منحوت جوه جبل. وابتدى يحسب المهندسين والخبراء مدى ارتفاع منسوب المية في حال فيضان النيل في الحد الأقصى، وقدروها بحوالي 60 متر، واستنتجوا من كده إن لازم يتنقل المعبد لمكان أعلى على الأقل ب65 متر عن المكان الأصلي، وده طبعا بكامل أبعاده وممراته والغرف كاملة بكل تفاصيلها. وواحدة من ضمن الآليات اللي تم اقتراحها إنه يتم نقل المعبد بالكامل للمكان الجديد كقطعة واحدة، وإن الخطوة الأولى لتنفيذ الاقتراح ده تتلخص في تفريغ المعبد بالكامل من الجبل، ويقوموا بتثبيت 650 رافعة هيدروليكية تقوم برفع المعبد اللي وزنه مقدر بحوالي 250,000 طن في نفس اللحظة بشكل تدريجي وببطء شديد. ولما توصل الروافع لأقصى حد في رفعها للمعبد هيقوموا باستبدالها على الفور بأعمدة خرسانية، ويقوموا بعدها بتثبيت الروافع مرة تانية، وإن العملية دي هيقوموا بتكرارها 200 مرة. وفي الحقيقة الفكرة كانت مخاطرة كبيرة غير مضمونة النتائج، ولم يحدث في تاريخ البشرية نقل كتلة خرسانية بالوزن ده، ولقوا إن نسبة نجاحها ضئيلة جدا، ولأن ببساطة في حال تعطل أو تأخر رفعة واحدة عن 650 الباقيين بجزء واحد من الثانية في رفع المعبد هتكون النتائج كارثية. وابتدوا يفكروا في اتجاه تاني لرفع المعبد، وهو إنهم يستغلوا ارتفاع منسوب المية اللي هيحصل بشكل تدريجي حوالين المعبد لصالحهم، بمعنى إنهم يغلفوا المعبد بكتلة ضخمة من الخرسانة، ولما يوصل منسوب المية للحد الأقصى المطلوب هيطفو معاه المعبد بالكامل بنفس فكرة السفينة. والحقيقة إنها كانت فكرة عبقرية وكمان بره الصندوق، لكن عشان تتنفذ التنفيذ كان هيستغرق 6 سنين عشان يوصل منسوب المية لأقصى حد مطلوب، وللأسف مفيش وقت. واستقروا في النهاية على نقل المعبد لكن عن طريق تقطيعه لأجزاء صغيرة، والفكرة في الحقيقة كانت صادمة ومخيفة لعلماء الآثار والمعماريين، لكنها كانت الفكرة الوحيدة القابلة للتنفيذ. لكن عشان تتنفذ صح كان لازم يحطوا في اعتبارهم شوية نقط مهمة. أولها إن مثلا من المستحيل يتم قطع المعبد لأجزاء متساوية بأي حال من الأحوال، وده عشان لازم ياخدوا في اعتبارهم إن القطع ما يكونش في مكان ملحوظ يشوه الشكل الجمالي للتمثال، زي مثلا منطقة حيوية في الوش زي العين. تاني نقطة إن مهم جدا ما يتعداش سمك المكان الناتج عن تقطيع المعبد ل 8 مللي عشان وقت تجميعه يكون بنفس الشكل تقريبا. وتلخصت خطوات إنقاذ المعبد ب3 مراحل: القطع، الرفع والنقل، وإعادة التجميع. وابتدت الرحلة بتصوير ورفع هندسي لكل زاوية وتفصيلة في المعبد، وبعد كده جه دور الأثريين في تحديد الأماكن اللي هيتم منها تقطيع المعبد بالكامل. وبالفعل تم تحديد أماكن أفقية ورأسية هيتم منها عملية التقطيع بما فيها الواجهة والأسقف والجدران والمعبد بالكامل، وأنتجت عملية التقطيع لأكثر من 1050 مكعب حجري قابل للنقل. ولأنهم كانوا في سباق مع الزمن، ولأن الفيضان قدامه مدة 13 شهر عشان يوصل لآخر قمة في المعبد ومدة 6 شهور بس عشان يلامس أرجل رمسيس، فكروا في بناء ألواح حديدية للسيطرة قدر الإمكان على وصول المياه للمعبد وقت تنفيذ النقل. والحقيقة إن ده وفر لهم شوية شهور قليلة لكن كانت كافية لإتمام المهمة. والتحدي اللي كان في مرحلة التقطيع إنها تمت بشكل بدائي يدوي بالكامل بعيدا عن أي مناشير كهرباء، وده لحرصهم على سلامة المعبد من أثرها اللي ممكن يتسبب في شروخ أو انهيارات جزئية لأي تفصيلة من المعبد. واللي قام بالدور ده أكتر من 2000 عامل مصري بمناشير يدوية بدائية، والشيء اللي أبهر العالم مدى صبر وجلد العامل المصري لدرجة إنهم كانوا ليل نهار في الموقع مع تقسيم العمل على دوريات. مش بس كده، ده كمان قاموا بصقل المناشير لتحقيق أقل سمك ممكن من القطع، والمبهر في الأمر إنهم وصلوا بالفعل لسمك أقل من المطلوب ب4 مللي في المكان الفاصل بين أجزاء المعبد. وبكده تكون تمت المرحلة الأولى من نقل المعبد، وهي مرحلة التجزئة والقطع، ويكون فاضل مرحلة الرفع والنقل ومرحلة التجميع، وهنتكلم عنهم في حلقة تانية. وكمان هنتكلم عن باقي إنجازات اليونسكو في إنقاذ معابد تانية من منطقة النوبة لا تقل أهمية عن أبو سمبل. هنقف في حلقتنا لحد هنا، ومتنساش لو انت مش مشترك تشترك معانا وتعمل لنا لايك وشير، وتستنينا الحلقة الجاية عشان تعرف بقية الحكاية.